بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. يا رئيس الحفلة وأساتذتي الأجلة والمستمعون والمستمعات، أريد أن ألقي أمامكن خطبة وجيزة. موضوع اليوم صلاة الكسوف وأحكامها. كما قال الله تعالى في سورة فصلت: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. أيها الناس، اتقوا الله تعالى
فلا بأس بذلك، لكن الجماعة أفضل. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا بما يحبه ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.